What's up guys، مرحبا بكم في فيديو جديد، نهار جديد ديال l'entraînement. اليوم 19 شهر 6. اليوم عندنا غادي نخدمو ال legs ولا الرجلين، الفخاد، ال quad وال glute وال hamstring، كلشي غيتخدم اليوم. دابا الساعة 5:30. اليوم عاوتاني قضيت شي غرض، so عليها تعطلت، مشيتش بكري، mais غادي نمشيو ترينيو دابا في العشية. so قديت اموري كيتو غوموري كما العاده، الماليطه واجدة كما كتشوفوا. صافي فطرت كدا، فطرت قبيلاتي، وفي نفس الوقت ضربت واحد ديبانيت بشي لعيبات خفاف هكا، واحد الباستا. المهم بقى عندي في الجسد ديالي واحد 600 حتى 700 غرام، ماشي 600 حتى 700 calories، ماشي غرام. so غادي نمشيو نترينيو. دابا الساعة 5:30، نوصلو تما مع ديك 6، نخدمو legs ونرجعو. على الله ما نلقاوش عامر وصافي، حيت عادة اليوم الخميس يكون مطرطق. المهم عادة في العشية دائما كيكون عامر، ولكن ماشي بزاف. بزاف ديال الناس ما بقاوش كيجيو كيتريني، فهمتي؟ خاصك discipline again باش تتبع ال programme. so اليوم غادي نمشيو نشحطو legs، وغدا غيكون عندنا الراحة، ال repos، نرتاحو فيه. يا نشربو واحد كويس ديال الماء. Let's go baby، let's go. So اليوم حاسس براسي ولدي كداك صراحة، ولكن واخا هكداك اخاي نمشي نترين على روحي، نفعني كي صحتي اللي غادي تنفعني وال discipline ديالي في الحياة. تكون discipline مع راسك، كتكون ديك الساعة هذيك ال discipline كيمشي لك لجميع النواحي ديال الحياة، تكون discipliné في كلشي. so ديما بدا براسك. Again، this is the outfit of today، ديال outfit ديال legs. بوم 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 برا بوم باو. اش بان ليك اخاي؟ ها ناضي كناضي. حنايا غاديين للجيم دابا. دابا الساعة تقريبا 6، الجو سخون شوية، كاين شوية ديال الهواء، واخا كاين الحرارة mais الهواء مزيون كيضرب فيك، ما كتحسش بديك الحرارة. so yeah، which is good. المهم لقيتوني كنفكر، قريت باللي ان الكرش، العضلات اولا الدهون اللي كاينه في الكرش هي اخر دهون كتنقص من الواحد، من البنادم. كتلقى مثلا الجسم ديالك كيحرق الدهون اللي كاينه في الكتفين، اللي كاينه في اليدين، اللي كاينه مثلا في الفخاد، في الوجه، ولكن الكرش هي اخر حاجة الجسد ديالك كيحرق فيها الدهون. عليها راه هادشي ديال l'entraînement باش تحرق الدهون. وشحال من واحد مثلا كيبغي يحيد الكرش، ولا اغلبية كتلقاهم من النساء هما اللي عندهم هذه الفكره، كتبغي تحيد الدهون اللي كاين في الكرش، ولكن كتنسى بلي ما يمكنش تحيد غير الدهون ديال الكرش، ضروري ما تضعفي من الوجه، من اليدين، من الفخاد، من الصدر، المهم جميع المناطق ديال الجسد. so الكرش هي الدهون باش كيتحرقوا as a process ولا system، فهمتي؟ ما يمكنش تقول الجسد ديالك حرق لي هاد البلاصه، اولا يكذب عليك شي واحد ولا شي coach ولا شي واحد ولا شي وحده تقول لك راه يمكن تحرق الدهون في هاد البلاصة بهاد l'exercice ولا بهاد ال régime. impossible. الجسم ديالك كيحرق الدهون بواحد الطريقة complexe شويه، واحد الطريقة اللي systématique، فهمتي؟ المهم عليه راه كيطلب من الواحد باش يوصل للنتيجة اللي باغي، كيطلب منه واحد الجهد كبير، واحد discipline، واحد ال régime strict، diet، بزاف ديال الحوايج عاد تقدر توصل لديك الهدف هذا. so ديما ديما discipline، وعمرك تستسلم، وديما ثق في راسك بلي غادي توصل. مثلا انايا راه الكرش ديالي كان فيها 105 سنتيم اخر مره. دابا شحال وانا كنتريني متبع ال diet هذا، دابا علين شهرين. باش كداخل l'entraînement ما كنسكيبيش كاع، يعني متبع ال diet ديالي مزيان، les exercices، l'entraînement اللي في الجيم كل مره، ال programme ديالي اللي عندي. So yeah، دابا علي ندخل في الشهر. So خصك ضروري تكمل. Discipline اخي، discipline هو اللي غادي يوصلك. ما عمرك تستسلم وما ما تخلي حتى شي حاجه تفشلك. هادشي اللي كاين. Alright. ندير واحد ال série 9 5. Let's go. Déjà درت جوج سيريات ب45. So let's go. 59. 1 2 3 4 5 6 7 8. بارك يو يو. واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعة، 10، 11، 12. Let's go. واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعة، 10، 11، 12. أوف. دوز جوج اخرين بحال هادو، نسويتشيو les exercices. أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعة، 10، 11، 12. هاي هاي. Let's go. واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعة، 10، 11، 12. عادي، 12، 12. نزيدو وحدة بارك في هذا المشي. فات 70 كيلو. So 70 كيلو مزيان. ونزيد واحد ال série، 12 مرة هادي الخمس. Let's go. هادي فيها 70 كيلو مزيان. 78، 8، 8، 8، 8، 8 في 4 هي 32، 16، 12، 12، 36. واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية. Oh, hold on. هذا مزيان هكا. 62. يدي لاصقين هنا. هيدا جاتني واعرة هاي. جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة. 9، 8. Nice, very nice. واحد. Alright. Déjà ضربت واحد السيرية في هادي. So let's go. 8 max weight 65 max ديالها. واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعة، 10، 11، 12. نزيدو شي جوج اخرين. Série هنايا، اخر série. Let's go, max weight. Let's fucking go. واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة. السكرية ديالي تقطعات. ثمانية، تسعة، 10، 11، 12. Fuck. Fucking hell. God damn. One, two, three, four, five, six, seven, eight, 10. Ah. Fuck. Oh my God. آه، شحال واعرة ولا كتخدم quad ديال بصح. فو هاي هاي، زيدو شي ثلاثة بحال هذا واعر. 50، 60، 70، 80، 80. Let's go. 80 كيلو. ضربت جوج سيريات، دابا بقاو جوج. واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، 7. 8، 9، 10، 11. Série واحدة. المهم الأصدقاء، سالينا الحصة ديالنا، الحصة ديال ال legs، الرجلين. ترينينا مزيان وداكشي كامل، ودابا راجعين للدار نمشيو ناكلو قصيص. الماكلة مورا رجلين ديما كيجوعوا الرجلين، كيجوعوا بزاف اكثر من عضلات اخرى، normal. غادي نمشيو للدار ناكلو القصيص والمسائل كامله. شوفوا شنو كيتسنانا تمايا من ناحية ديال الماكله، ما عارفش شنو كاين في الدار، يعني غيكون ضروري خاصنا بروتين وال carb، fat ماشي بزاف. يا okay، المهم هذا الفيديو غيكون مريكوردي بال audio ديال المايك، كنظن connecté وكتسمعوني. So yeah، اليوم خدمنا رجلين، كاين واحد ال improvement على شحال هادي السيمانة اللي فاتت. هاد المرة ولا هاد النهار خدمت 120 كيلو leg press كما شفتوا، كنت صورتها لكم وما صورتش لكم السيريات اخرين. يعني normal انا كنخدم 12، 3، 3 sets، 12 série، ولا كنخدم 4 ديال ال sets و8 ديال repetitions، على حسب، ça dépend، على حسب واش كاين الزحام بزاف، واش ما كاينش الزحام بزاف. ولا كانت الدنيا عامرة كنحاول نخدم بزاف ديال repetitions باش نستافد انا من ال machine وما نوضش دغيا تبقى نتسنى. ولا كانت خاوية ديك الساعة كنعمل 8، فهمت، نعمل 8. هادشي اللي كاين. شوف فاش كاين improvement عاوتاني في squat، سكوادينا مزيان اليوم. عادة وقيلا المرة اللي فاتت ما عرفتش واش سكواديت ب30 total ولا ب40، mais هاد المرة عملت 40 squat، راكو صورت عليكم. شنو اخر؟ شنو سميتها؟ Leg extension. Leg extension خدمت 3 ديال set، 8، 10، 10 ولا 8، 8 لوحدة 80، مورا الاخرانية دازت واحد 5 كيلو، 85، باش نحس بالخدمة مزيان. هادشي اللي كاين. وشنو اخر عاوتاني؟ So squat، yeah، hip abduction. Hip abduction خدمت بجوج les machines. المهم hip abduction خدمت ال max، وال max ديالهم كان 75 وقيلا، لا ماشي 75، واش 65 ولا 65 ولا 70، ما بقيتش عاقل على الارقام، mais خدمت بال max صراحة. ديك ال machine. Hip abduction مزيانه، واعره هذه، كتخدم لك العضلة ديال الفخاد من الداخل، وكاين هي اخرى كتخدم لك العضلة ديال الفخاد من الجهة ديال على برا، يعني من الجنب ديال الفخاد ديالك، حيت راه كاين عضلات بزاف في الفخاد، كاين الجنب، كاين الداخل، كاين ال quad، كاين ال hamstring، وكاين ال glute اللي عاوتاني هما لتحت. So خاصك تخدمهم كاملين. هادشي اللي كاين. مرحبا بالاصدقاء غير المستسلمين، المقاتلين، المحاربين. المهم لقيتوني دابا كنوجد post meal ديال ال workout. So عندنا هنايا ثلاثة بيضات كيتسلقوا، ما كاينش الزيت. عندنا هنايا تونة غادي نطيبوها حتى هي، ما كاينش الزيت، غطيب حافية، ناكلوها حافية مع هذا البيض. So غادي ناكلو التون، غادي ناكلو ثلاثة البيضات، عامر بروتين، ما كاينش ال carb صراحة، واخا كيحتاج ال carb، حيت فخد خدمة الفخاد، الجسد ديالي غادي يحتاج ال carb، mais ما عندي، ما كاينش فيها حاجة نقدر نديرها ك carb نكونسوميها حتى من بعد حتى الليل ونشوف شي حاجة اخرى. المهم هادشي اللي كاين. So let's go, let's get digging, let's go, let's go. نطيبو هادشي. المقلة عملناه، ها هو، ما كاين لا زيت لا والو كما كتشوفوا. دابا normalement انا عارف بلي كل pièce يكون فيه واحد 25 غرام، so غادي نوزن مع العلم ما يخرج منه ديك الماء وداك الشيء. So غادي نهزها بحال هكايا، غادي نحطها direct في المقله، نقص ليه العافية طبعا، بلاتي. خير مزيان. 50، 25 غرام. بركة. كنظن هيدا يخرج لنا واحد الطريف، يخرج لنا واحد، كنظن واحد 170، 180 غرام ولا 150 غرام، I don't know. تيطيبو شوية حيتاش يخرجوا من السوائل، و normalement الثوم ملي كيطيب كيخرجوا من السوائل، بحالو بحال اللحم، بحال الحوت كامل، الدجاج كامل واللحم كامل، إلا طيبتيه كيخرجوا منهم السوائل. واحد ال pourcentage ما بين 20 حتى 25% ديال الوزن ديالك كينقص. دابا تخيل معايا يعني 200 غرام غادي تولي حيد منها 20% هي 40 غرام، قول هنايا 160 غرام مشات هكاك. 40% السوائل اخاي، اكس 1 اكن 1911، فهمتيني؟ كان بلوكوطوني هكا كيفاش كنقلبو غير هيدا. شوف، كيفاش كيتقلب بيبي، هو دغيا كيطيب اصلا التون دغيا كيطيب اخاي، ولكن عامر بروتين اخي. يا اخي تحب البروتين يا اخي، تحية الصعيد اصاحبي. هكا مزيان. شوف ديك السوائل، شوف شوف، ما كاين لا زيت لا والو، سبحان الله. كيزيد راسو براسو. المهم الميل واعرة هادي، بروتين عامر. انا فين ما عندي الفلوس غادي نبقى نشري التون. التون نشريه بزاف. عندك السدرة ديال الدجاج ولا ديال ال bébé وعندك التون، فهمتيني؟ Let's go. Yes. Let's go. واعر ولا ماشي واعر؟ I guess. المهم كما كتشوفوا هنايا في الميزان شحال عطاتنا هاد الشيء اللي قليتو كامل، عطاني 150 غرام كما شفتوا. So عندنا 150 غرام، ثلاثة البيضات كما قلت لكم. صافي، الخبز ما غنستعملوش. هذه هي الوجبة ديالنا. غادي نقيدو ال macros. نشوفوا شحال عندنا هنايا من بروتين ومن داكشي كامل، فهمتي؟ حيتاش normal خاصنا نقيدو البروتين والمسائل. عندك تونة 150 غرام، 150 غرام. So calories 164، ما فيهاش الكالوري كاع. تونة ما كاينه زيت لا والو، حافية. تخيل معايا 36.5، قول انت 36 غرام ديال البروتين في 150 غرام ديال التونة، عامرة بروتين. ال fat 1 غرام في 150 غرام، ال carb zéro، ال fiber zéro. So عامرة بروتين الخاوة ديالو. So عندك 36 غرام ديال البروتين وثلاثة ديال البيضات، ثلاثة ديال البيضات زائد 18 غرام ديال البروتين. 36 زائد 18، 8 8 8 36، 36 زائد 18، 46، 40، 50، 54. So 54 غرام ديال البروتين في هاد الوجبة، و 14 زائد 14 ولا 15 غرام ديال ال fat، وزيد عليها واحد هي 16 غرام ديال ال fat، وجوج غرام ديال ال carb، وال fiber zéro، وال calories 216. So قول 300 غرام، ما بين 300 حتى قول 350 غرام كالوري في هاد الوجبة كاملة ديال 150 غرام ديال التونة وثلاثة ديال البيضات. 350 غرام ولا ما كملناش، ولكن عامرة بروتين واعرة. So كلوا التون، ماشي التون boîte اللي مقطع اللي كيكون عند مول الحوت. So يقطعوا لك طروفة. بحال هكا. ها واعر بروجا. Oh my God. شوف اللحم واعر. Oh my God، واعر. والبيض ما ننساوش. المهم خلينا نكمل في الماكلة. الماكلة واعر، هذا واعر، واخا ما كاينش ال carb ولكن عامرة بروتين. حس براسي مزيان دابا، ولكن ضروري غادي ناكلو شي حاجة من بعد. Let's go.